والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعزائي تلاميذ سنة ثانية ثانوي شعبة علوم تجريبية، اخترت لكم تمرين رقم 24 صفحة 53 من الكتاب المدرسي. نص التمرين Px كثير حدود، حيث Px يساوي لي x مكعب ناقص x مربع ناقص 4x زائد 4. المطلوب الأول تعيين العدد الحقيقية A B C، حيث Px يساوي x ناقص 1 في ax مربع زائد bx زائد c. أول عمل راح نقوم به هو نشر وتبسيط العبارة المطلوب إثباتها أو المطلوب البحث فيها عن A و B و C. بعد ما نشرها راح نتحصلوا على ax مكعب زائد b ناقص a في x مربع زائد c ناقص b في x ناقص c. بالمطابقة بين هذه العبارة المبسطة المنشورة مع العبارة الأصلية اللي متهالة اللي هي f px تساوي x مكعب ناقص x مربع ناقص 4x زائد 4، رايحين نتحصلوا على a تساوي لي مباشرة الواحد. انظر هاي A تساوي لي 1، ورايحين نوجدوا أنه السي هاي ناقص سي تساوي لي زائد 4، معناه السي تساوي لي ناقص 4، غايلك سي تساوي لي ناقص 4، والبي ينوجدها من هذه ينوجدها من هذه بالمطابقة. طبعا رانا نتحصلوا على البي تساوي لي ناقص 2. هذه الإجابة على المطلوب الأول. المطلوب الثاني تحليل بي إكس إلى جداء كثيرات حدود من الدرجة الأولى. لدينا العبارة بي إكس هي إكس مكعب ناقص إكس مربع ناقص 4 إكس زائد 4. نكون اكتشفنا من العبارة الثانية اللي كانت هي مطلوب فيها إيجاد A و B و C أنه الواحد هو أحد الجذور. معناه نروح نحكم العبارة اللي كانت الشكل الأول ونقسمها على x ناقص 1. رايحين نوجدو x مكعب كي نقسمها على x تعطيني x مربع، x مربع في x تعطيني x مكعب، x مربع في ناقص 1 تعطيني ناقص x مربع. نطرح راح يروح ذا مع ذا وذا مع ذا، يبقاو لي هذا ناقص 4x زائد 4 كي نقسمها على x ناقص 1 نروحو نشوفو ناقص 4x ناقص 4x تقسيم x تعطيني ناقص 4، ناقص 4 في x تعطيني ناقص 4x، ناقص 4 في ناقص 1 تعطيني زائد 4. كذلك بالطرح هذه مع هذه هذه مع هذه 0 0 0 0. أصبح شكل البي إكس هو إكس ناقص 1 في إكس مربع ناقص 4، لكن هو ما حولش إلى الدرجة الثانية، حوس الدرجة الأولى. إذن هذا تلاحظوا بالجداء شهير نعرفه. إذا تصبح إكس ناقص 1 في هذا إكس مربع ناقص 4 هو إكس ناقص 2 في إكس زائد 2. هاي وين جداء كثيرة حدود من الدرجة الأولى، إكس ناقص 1 إكس ناقص 2 وإكس زائد 2. المطلوب الثالث تعيين كل جذور كثير الحدود بي إكس. بسيطة، بعد اللي حللناه أصبح يا إكس ناقص 1 هي اللي تساوي 0، يا إكس ناقص 2 هي اللي تساوي، يا إكس زائد 2 هي اللي تساوي 0. إذن راح تكون إكس تساوي لي 1 و إكس تساوي لي 2 هاي و إكس تساوي لي ناقص 2 و إكس تساوي لي ناقص 2. هي كل جذور كل جذور بي إكس.
هي كل جذور بي إكس.